بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته وطريقته إلى يوم الدين. أما بعد أيها الكرام، فهذه شبهة ثانية وأغلوطة ثانية لصقت بمذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله، ونحن نبين في هذه الحلقة ما هي هذه الشبهة وكيف توضيحها وحلها إن شاء الله سبحانه، فتابعونا. بعد حمد الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقول إن هذه الأغلوطة أيضا في باب النكاح، وفي نفس هذا الحديث الذي فهم الفهم هذا عن الحنفية أو عن مذهب الحنفية على سبيل الخطأ. ما هو؟ حينما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. نحن الآن نرى أن كثيرا من أمة المسلمين وكثيرا من الناس حالهم مستور، لا تدرى عدالتهم، وهم بذلك إذا ذهبوا يشهدون على نكاح الرجل من المرأة يصحح الإمام أبو حنيفة رحمه الله شهادتهم ويجعل شهادتهم مقبولة على النكاح، ونحن لا نعرف عدالتهم، ولذلك هو يخالف سنة النبي صلى الله عليه وسلم الذي يقول: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. أين العدالة أيها الإمام في شهادة رجلين مستوري الحال لا تدرى عدالتهما؟ كيف تصحح هذا النكاح ولا ندري عدالة الشهود؟ وهذه هي الأغلوطة، وهذا هو محل الخطأ. الإمام أبو حنيفة كبقية الأئمة رحمه الله يرى أن عقود النكاح أسمى عقود، وهو لا يصحح عقد النكاح بالشاهد الفاسق أبدا. كيف؟ وكثير من الناس نعلم عنهم، نعم هم لا يرتكبون الكبيرة، ولكن حالهم لا ندري ما هو، وربما كثير من الناس يخطئ بينه وبين نفسه، أو يكون سيء الخلق، أو يفعل أفعالا من أفعال السوقة التي لا يرضى عنها كثير من الناس الذين يلتزمون التزاما كاملا بآداب الإسلام وتعاليمه، وهم بذلك يسقطون من عين الناس. فكيف يكون هذا شاهدا على نكاح وعلى عقد هو بهذا السمو؟ أقول إن الإمام أبا حنيفة رحمه الله له نظرة. ما هي نظرته؟ يقول: الشهود عندي قسمان. القسم الأول: إذا كان الشاهد من الرعيل الأول، الثلاثة القرون الأولى الذين قال فيهم النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: خير القرون قرني، الصحابة، ثم الذين يلونهم تابعون، ثم الذين يلونهم أتباع التابعين. هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني. فقد شهد النبي صلى الله عليه وسلم لهذه القرون الثلاثة الأولى بالخيرية، خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. فهؤلاء الثلاثة الشهادة فيهم عادلة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنهم خير الناس. طيب، ما بعد القرون هذه؟ ما بعد الثلاثة؟ قال: الرجل المسلم ظاهر حاله العدالة ما لم يأتي بطريق اليقين أنه أسقط هذه العدالة عن نفسه. المسلم عدل، ظاهر حاله العدالة، هو مستور الحال. ألست مسلما؟ نعم، هو مستور الحال، وبذلك يكون عدلا، إلا إذا أتى بناقض لهذه العدالة. إذن هل تحتاج العدالة إلى إثبات؟ قال: لا، كونه مسلما يساوي أنه عدل، بخلاف قول بعض الأئمة إن الإنسان لا بد أن يثبت للناس أنه عدل، بحيث يظهر من نفسه الالتزام الكامل بالآداب والسنة. أما إذا خالف ذلك فلا يكون عدلا.
أما أبو حنيفة رحمه الله فيقول لا، الأمر على العكس، الإنسان ظاهره العدالة إلا إذا أتى بما يناقض هذه العدالة. ولذلك لنا مثل في هذه المسألة، نقول عندنا في القانون يقولون المتهم بريء حتى تثبت إدانته. أنتم بذلك أيها الأئمة تقلبون الآية وتقولون الرجل متهم حتى يثبت براءته. ما الداعي إلى أن أثبت عدالتي للناس؟ ما دمت مسلما فأنا رجل عدل، وينطبق علي قول النبي صلى الله عليه وسلم وشاهدي عدل، فأنا مع هؤلاء الشهود العدول. إلا إذا ثبت بيقين أن هذا الرجل ارتكب كبيرة من الكبائر سقطت عدالته، كالقذف مثلا الذي يقول الله سبحانه وتعالى فيه بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. هذا الرجل القاذف للمحصنات الغافلات المؤمنات أثبت بيقين أنه سقطت عدالته بدليل آية سورة النور. فإذا ارتكب الرجل جريمة هي جريمة القذف أصبح ساقط العدالة. هكذا. أما إذا كان مستور الحال هكذا كالناس أجمعين، كثير من الناس مستور الحال لا تظهر عدالته ولا يظهر نقيض العدالة، فلماذا لا يشهد على عقد النكاح؟ هذه رؤية أبي حنيفة رحمه الله، وهو بذلك يوسع دائرة الشهود، يوسع دائرة الشهود. أما الآن وهو أيضا من باب التيسير، إذا ذهبنا نستقصي بين الناس عن شاهد العدل فربما لا نجد في بلدة كاملة شاهدي عدل أو 3 أو 4، لأنهم مطالبون أن يثبتوا عدالتهم للناس ظاهرا وباطنا وهكذا. أما إذا كان مستور الحال فلا بد أن يثبت للناس أنه عدل عدالة تامة. هذا أيضا من المشقة. ولكن الإمام أبا حنيفة يقول إن العدالة أمر ظاهري وأمر مستقر بالإسلام إلا إذا أتى بما يناقض هذه العدالة. ولذلك الفهم المغلوط هنا أن أبا حنيفة رحمه الله يزعمون أنه يرضى بشهادة غير العدل أبدا. الإمام أبو حنيفة رحمه الله حلا لهذا الإشكال لا يرى أن غير العدل يشهد، وإنما يرى أنه لا بد من العدل. لكن ما هي العدالة؟ ما هي العدالة؟ هي مختلفة، مفهومها منضبط عند الإمام أبي حنيفة بأنه الحال المستقر عند جميع المسلمين أنهم عدول. أما غير الإمام أبي حنيفة فيرى أن الحال المستقر أنه لا بد للمسلم أن يقدم شهادة بأنه عدل ويثبت للناس أنه عدل. هذا هو لب القضية، وهذا هو حل الإشكال. ولذلك لا بد في قراءتنا للفقه وقراءتنا لمنهج الأئمة وأسلوب تفكيرهم أن نعلم ما هي أصولهم التي يسيرون عليها، كيف كانوا يفكرون، كيف كانوا يغوصون في معاني القرآن الكريم والسنة النبوية، كيف كانوا يستخرجون الأحكام الشرعية من الكتاب والسنة. هذا هو معقل القضية ومربط الفرس كما يقولون، أن نفهم عن الأئمة مرادهم، أن نفهم عن الأئمة كلامهم. هذه أغاليط قصيرة حيطت بمذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله. ومما فهم خطأ عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله قول عظيم في مسألة أخرى كبيرة، وهي مسألة شرب الخمر، والتي سأفرد عنها حلقة خاصة إن شاء الله. فالناس يقولون إن أبا حنيفة رحمه الله لا يرى الخمر إلا في التمر والعنب، لا يرى الخمر إلا في هذا، ويقول إن المسكر إذا أتى من غير التمر أو العنب فهو ليس بمسكر. هذه أيضا أغلوطة من الأغاليط التي حيطت بمذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله، وهي أغلوطة أيضا كبيرة وعظيمة، لأن الإمام أبا حنيفة لا يرى ذلك، وأريد أن أفرد لها حلقة خاصة إن شاء الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.